السلام عليكم. سلام. ان شاء الله اليوم باش نصور ايبيزود تروا. ايبيزود تروا باش نحكيو فيها على لي بوان فيتو، كيلك بوان فيتو الموجودين في الشارع بور لو نيفو، معناتها نيفو عادي، يعني نجم نقول نيفو نول، زيرو، يعني نيفو ناس يعني نورمال. نعم. بون، باش نحكيو على لي ديفيرون دو بوان فيتو، كيما مثال نغزو سيلويت عبد قدامنا، انسان نورمال وين ينجم يضرب، كيفاش ينجم يدافع على روحه في البلايص معينين. بالطبيعه فما ديزاتاك ضعاف عندهم دوماج كبير، فما ديزاتاك قويين في بلايص مش بلايصهم يعني ما يعملوش دوماج كبير. الوغ لا، هنا ماذا بينا كي باش نعملو اتاك نتاعنا باش ندافعو على رواحنا نضربو في بلايص بيان ديتيرميني. اول حاجه هي لي بوان فيتال الكبيره هي الوجه. اي ضربه في الوجه سيرتو في الفاس، سيرتو 90% في الفاس عندها دوماج، كيل سوا بيك ولا بوم دو لاما ولا انديريكت ولا ان كروشي ولا ما ينعش، ما يهمش الضربه شنو هي. قلنا الوجه سي ان بوان فيتال. كيف فما بلاصه اخرى بوان فيتال زاده البارتي جينيتال. البارتي جينيتال نعرفوها، اي ضرب في البارتي جينيتال عندها دوماج كبير، سواء بدايه والا بساق اون فاس والا من لوطر. بون، باش تعديو تو لي غون تيب داتاك، الانواع الاتاك الموجودين في الشارع. شو كيفاش نجموا نضربوا في الشارع؟ بالطبيعه في الشارع ما نجمش، مانيش نصوروا في الفيلم باش نعملوا شو بوكس انجليز، بوكس شنواز، بوكس درانج شنو، سي با سا. فهمتني؟ اوكي عندك فيتيس تاع بوكس تاع كيك بوكس، ولا فيتيس بساقيك تاع تايكواندو، ولا ما نعرفش شنيا، ولا تاع نقص كيف كونج ما تكون فو، اوكي سي بيان. مي في الشارع سي اوتر شوز، مانيش نصوروا في فيلم اونتر بارونتيز. بون، اول حاجه الفاس نتاعي اون فاس مع الادفيرسير نتاعي، بون اغريسور موش ادفيرسير. نجم نخرجوا لي زاتاك اون فاس، لي ديريكت في الوجه ولا في الترون، لي بوم دو لا مان اون فاس، ان جيفل كف في البارتي في المشوار والا في الوذنين باش يفقد الكليبر نتاعو. مش بسوية يعني بالبوم دو لاما أقوى من البول. هنا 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 كيف لي كروشي، شكون ينجم يضرب كروشي علاش لا. لي بيركوت اللي هي مش موجوده برشا، بون ما نستعملوهاش برشا في الشارع، مي تنجم تجي في الترون زادا كيف لي بيك، بيك في العين، في البارتي في نيفو دو غورج بيك هنا، فهمنا. لي بارتي ترانشون نضرب في لي بارتي ترانشون كوم لي تريانغل، لي تريانغل دو لا مور لهنا لهنا عندهم دوماج كبير، ولا في العكس لاتيرالمون. اوكي. في البلكسوس لازم كيف ان كو دو بوان او نيفو دو بلكسوس زاده نجمو نضربو. بون بغاية بالنسبة غروسو مودو بالنسبة للبارتي سوبيريور. البارتي انفيريور، البارتي انفيريور نجم نخدمو في الشارع انسان مازال جديد، ان فرونت كيك، فرونت كيك مونتون en face, un front kick montant entre les jambes, partie génitale, low kick luta, كيف medium kick latéral, snap. Grosso modo هذوما في les attaques longues. Les attaques courtes, les coudes circulaires, coude montant, coude descendant. كيف ساقين عندنا اون فاس، ركبة لاتيرال، اون فاس. اوكي كيف تعديو لي ديريفي. لي ديريفي ضربات احنا ما نجيبهمش خبرة. لي مارتو طرق، لي مارتو انترن اونترون قوية ياسر عندهم دوماج كبير. لي مارتو ستيرن سورتون. اوكي ولا سي سا غروسو مودو. بون، رومارك صغير قبل ما نكمل. هذوما كيك اكزومبل دي تكنيك، فما بليزيور تكنيك هذوما كيك نستعملوهم في الشارع. لكن لهنا نستعمل تكنيك، نتعلم تكنيك في الشارع لازم نعرف كيفاش نستعمل. لهنا ديبون باش بالتايمينغ
ديستونس دو فراب. يعني انا ما نجمش نخرج ركبه وهو بعيد عليا نتاع حكايه 10 متر ونص، خلاتش ركبتي، الوغ لا يجي اوبليجي باش نخدم فرونت كيك ضربه طويله. كيف العكس، ما نجمش هو قريب لو دومي ديستونس وانا خارج في فرونت كيك. يعني غلطه بحسابها، يعني تغلط تخلص بالوقت. اون سيلف ديفونس تغلط تخلص بالوقت. راهو اللي باز دو سيلف ديفونس سي فوتر اتاك، تو اتاك بيان تو ديفون بيان. ان شاء الله كل يوم نفعتكم بحاجه. ان شاء الله في الابيزود 4 باش نحكيو على ديفيرون لوكاج. هذه هي كماله للسيونس هذه. وميرسي بوكو. ciao.